بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صحفطوركم البنات، ان شاء الله تكونوا قاع بخير يا ربي امين. المهم اليوم شاركت معكم فطور ثالث يوم من شهر رمضان. درت لهم السلطه، درت البوراك، درت لي كورني، درت درت ثاني، درت الحريره. ها هما لي كورني تاعي، درت الحريره، الفلفله والجلبان. الجلبان درته بالقرناع واللحم فيونداشي عفوا. وهنا شاركت معكم كاع لي بلا تاعي، شاركت معكم من ا لزد. هكا طلبوا مني واحد بعض من المتتبعات، قالك شاركينا شديري في لي بلا تاعك. هنا الحريره درت فيها كما راكم تشوفوا زوج حبات بصل، تاني 3 حبات زروديه، حبه لفت والكابويه، ودرت شويه زيت ومرصوص شويه زعما اللي عندك اللحم الدجاج. وهنا درت لاصوص اللي كنت خادمتها في الدار، لاصوص طوماطيس تاعي المطحونه. وهنا لي زيبيس درت فلفل الاحمر، كركم، سكينجبير وفلفل الكحل والملح. ودرت هنا الحشيش تاعي كما راكم تشوفوا، والطوماطيس قطع نسيتها تاني، ونخليهم يتقلاو بهذه الطريقه. خليهم يتقلاو مليح مليح. هذه فيما يخص الحريره، نبلع عليها وخليها تتقلى مليح مليح. ومن بعد كي نعاود نمرق بالمحامي البنات. المحامي هو السر في البنه، تقليه والمحامي، والنار تكون ناقصه. بون هنا الحريره انا توجور كي تصفر التصفيره الاولى نقص عليها، ومن بعد كي بروحها ما تشدش بزاف الطياب. هنا الحوت كونجلي تاعي درته في طاجين وخليته على نار تاني ناقصه باش يطلق لي الماء تاعه. وهنايا تاني حكمت الكيكوطه تاعي، درت فيها مرسول اللحم، بين ندير هنا الجلبان، درت شويه جلبان، درت البصل، درت طوماطيس قوطي، القرفه، كركم وفلفل الكحل وملح. بهذه الطريقه درت شويه زيت ماشي بزاف، بالك نص مغرف صغيره تاع زيت. وهنا الفلفله درت البصل، الفلفله كانت كونجلي تاعي كنت مجدتها قبل رمضان، والجوا حرور والملح. وهنا عاودت بعد ما تقلت لي الجلبان تاعي درت فيه مرقته عفوا. هنا راني كيما خدمت في الكوزينتي راني دايره لكم ايطاب باغ ايطاب، كنت نقلي ونعاود نروح ندير الفلفله وكي هي ماشيه كيما هكا مرقته. وهنايا بعد ما كي نقولوا قاس لي كاع الماء اللي كان فيه، درت ما نديروش لاصوص طوماطيه الاولى لا، حتى كاع كيما نقولوا حنا يعق كاع هذاك الماء اللي فيه. درت هنا لاصوص طوماط اللي كنت خادمتها في الدار، سينو ربي حبه طوماطيس ديري شويه فلفل الكحل، شويه ملح وشويه طوماطيس قوطي، وخليها تتقلى. وفي التالي ديري شويه معدنوس. وهنايا نقيت القرناع تاعي عفوا ودرته كيسموه. وهنايا الفراوله كان عندي شديد كونتيتي من لي فريز، قطعته بتيدي ودرت فوقه السكر طفي يجي بنين بزاف. الفلفله فاتتنا، الفلفله هذيك هي الطريقه اللي كي تقعد تتقلى بهذيك الطريقه تجي. ودرت شويه هنا اكستري تاع لي فريز ونخلوه هذه خلي كيما هكا، وحطيه في البوطاجي تاعك على جهه وخليه. هنا الفلفله بعد ما طابت لي صفيتها من هذاك الحشيش تاعها وقلعت مرسول اللحم وميكسيتها. وهنايا الشيشه غسلتها ونقيتها ورميتها في هذيك الاخر. شوفوا هنايا بعد ما طاب لي الجلبان تاعي، هنا يعني خليت الحريره تدير طيب فيها هذيك الشيشه، وراني وليت الجلبان تاعي نرمي فيه هذاك القرناع اللي درته القرناع درته بالفيونداشي. الفيونداشي درت فيها شويه توم يجي بنين، والثوم في الجلبان في الفيونداشي تاع الجلبان. وهنايا وليت لي الحريره تاعي قد ما كي نقولوا غلات لي ديك الشيشه تاعي، درت كرويه هي البنه. شوف السر تاع الحريره هي الكرويه، ودرت شويه سكينجبير وشويه حشايش وخليها تاني تغلي باش هذوك الحشايش كي نقولوا الشيشه تكون طابت. كي نبغي نطفي ندير شويه توم بهذه الطريقه، غليه واحده غير الغليه الاولى ونطفي ونخليها.
وهنايا لي كورني قبضنا لاباط فيت اللي خدمناها مع بعض البنات كيما هكا. ورقتها بهذه الطريقه على شكل مستطيل، ومن بعد كاع الحواف تاعها نقصوهم نقلعوهم، ومن بعد كينا هنا المقطع راح لي تاع شغل تقلعي تنقصو هكا ونلوه في الكورني تاعي. هاني كملت الكونتيتي تاعنا هنايا، وندهنوه بالبيض ونديرو فيه شويه جنجلان من الفوق. انا هذا المقطع ثاني ما لقيتهش سوبريما ولا ما كنتش نفيلمي. وهنايا ها هي كسموه الحوت تاعي هذاك بعد ما طاب درت له شويه معدنوس، نحكموا ورقه ديول نقسموها بيزوج. هنا غادي نديرها على شكل سيجار بهذه الطريقه كيما هكا. دوك نوريكم كي ديروا تخدموه للمبتدئات مانيش نقول لي يعرفوا. وهنايا كيما هكا بهذه الطريقه تخرج لك سيجار. فوالا ها بهذه الطريقه يجي تاني بنين. هنايا هي حشوه تاع الديول بزعما ماشي غير فيونداشي ولا دجاج ولا نديرو تاني فيه الحوت يجي روعه. هاني وريت لكم الحبه الزوجه تاني كي راني نديرها. هنا البلان دو طرافاي تاعي راني غاسلاته ومنقيته ونخدم فوقه. وهنايا نديرو الحشو تاع لي كورني تاعي. هنايا كسموه لاصوص بيشاميل، انا ما ندير فيها لا دهان لا حمصيها لا ولا، ندير ديريكت الحليب. درت هنا قاي 2 كيسان تاع ليموناد حتى ل3، ودرت شويه 2 مغارف فرينه، شويه ملح، شويه فلفل كحل ونخلطو. هنا يليقلك كي نقولوا تخلطيه زعما ما تعييش، يليقلك ما تحبسيش كيما نقولوا، باش ما يسقلكش هذاك الفرينه في القاع تاع الطاوه تاعك. كيما هكا تخلطي بهذه الطريقه لك ما تحبسيش بهذه الطريقه. البنات يليق تدعموني في القناه باش تطلع لاشين تاعنا. راني شويه ناقصه لي زابوني لي جيم بارطاج مع صحاباتكم. ونعاود نولو هنايا لاصوص تاعنا زدنا لها شويه فرماج بهذه الطريقه، ونقعدو تاني غير نخلطو باش هذاك الفرماج والفرينه ما تسديش. وهنايا هذا الدجاج اللي كان في الحريره هكا درته كاع فتات قطعي فتات وترميه في هذا الطاوه تاع لاصوص بيشاميل كيما هكا يجي بنين روعه. يليق تدعموني البنات تدعموني، ديروا لي ابوني، ديروا جيم، ديروا كومونتير شباب هكا باش لاشين تاعنا تزيد تطلع، وبارطاجوا مع حبابكم صحاباتكم لا فامي. فوالا شوفي كي تعقل هاد لاصوص، شوفي كي تولي عاقده علامه ما شاء الله. تجي روعه. تقعدي غير تخلطي ما تحبسيش باش ما تلصقلكش. وهذاك الفرماج هنا اون ميم طون ندوبوه، ومن بعد نديروها في لابوش ونقعدوا نعمرو بهذه الطريقه كيما هكا. وتكوني مرابيه الفرماج تغطسيه في داك الفرماج الرابي وتحطيه في البلا بهذه الطريقه. وهنايا رحت باش نقلي الديول تاعي. شوفوا البنات هنا ما راهمش محروقين ولا طايبين بزاف ولا لا، هذيك لاصوص تاع الحوت هي اللي تولي كيما هكا. وهنايا ها هو الجلبان بعد ما طاب، هاي الفلفله بعد ما طابت انا نبغيها بجوا حرور كيما هكا. ها هو البلا تاعي تاع القرناع ولا الجلبان واللحم. بهذه الطريقه ديري فوقها رشه معدنوس للتزيين فقط. وها هو هذا ننصحكم تجربوه هذا الفراز يجي بنين. فوالا هاني كيما قدمتهم كيما هكا. ودرت هنا تاني شويه سلطه دو فروي، كان عندي ديسير بزاف قلت اللهم ندير سلطه دو فروي خير ما ينقص. ها هو ولدي هنا راه باغي ياكل معايا. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو صح.